كيف دخلتنا سلعه ما شاء الله و les prix نقصوا بزاف. اول هاتف نسبقو فيه Oppo A58 128 RAM 6، تليفون باهي. هذا السعر نتاعو كان يفوت 3 ملايين و400 برك، جبناه بسومه جديده، رايحين نديرو السعر تاعو 3 ملايين و190 الف. S21 Ultra اللي حوس على l'occasion، هذا من اكثر مبيعاتنا، دخلونا حبات ما شاء الله في ال silver، في ال noir، original CE européen، وسومه ثاني الله يبارك، درناه على 7.5. هذا كان يفوت 9 ملايين ولا 10. L'équipe 128 ولا RAM 12، نضاف ما شاء الله بال garantie وكلش. Voilà l'équipe، هاي l'affaire اليوم هذا اللي حبيت نفهمكم عليه، ال A2X. هذا كان يفوت 3 ملايين و300. واش فيه configuration؟ فيه 128، la RAM 6، وفيه 5G. Les couleurs فيه بزاف كيما راكم تشوفوا هكذا، عندنا فيه في الموف وعندنا ثاني فيه في ال noir وكاين ثاني في ال doré. السومة تاعو هايلة، رايحين نديروه على بركة الله 2960. هذا كان يفوت 3 ملايين و400. 5G 128 ولا RAM 6، يجي مع chargeur original، anti-choc و incassable. L'équipe هذا affaire ما شاء الله. عملية التوصيل متوفرة على 58 ولاية. L'affaire نتاع اليوم راهي في ال M14، هذا من بين التليفونات اللي نقصوا في السعر. Voilà راكم تشوفوا فيه، باهي بزاف M14. واش فيه؟ La batterie تاعو 6000، voilà 50 mégapixels. Voilà appareil photo تاعو هايله، جربتها انايا. هذا كان يدير يفوت 3 ملايين و900، جبنا بال prix جديد شحال؟ 3 ملايين و360. وفيه les couleurs، فيه ال vert، فيه ال bleu، فيه ال silver، فيه بزاف les couleurs. Prix تاعو intéressant، تليفون هايل. هذا هو 2024، prix جديد. L'affaire ثاني راهي في ال X9a. هذا تليفون هذا اللي ما يتكسرش، incassable، اخبط على روحك. Design باهي، couleur باهية، تكلمنا عليه شحال من مرة. كان يفوت 7 ملايين، ست، من بعد بعنا 6800، 6.5، 6300. دوب جبنا بال prix جديد شحال؟ 5 ملايين و990. ربي يبارك ما شاء الله، 256 ولا RAM 8. Voilà l'affaire ثاني راهي فاش في ال 13C Redmi. Les couleurs فيه ال vert، فيه noir، فيه silver. Voilà configuration تاعو مليحه. هذا ثاني تبدل ال prix تاعو، هذا كنا نبيعو فيه 3 ملايين و600. فيه trois caméras، design باهي، 256، la RAM 8، 50 ميجا بيكسل. شحال قلبناه؟ شحال ولا اليوم؟ 3 ملايين و190 الف. محبي وعشاق ال Realme 11 Pro Plus، من اكثر مبيعاتنا في هذا العام، نقص في ال prix بزاف، جبناه بالسعر جديد. عندنا فيه les couleurs اللي هي ال noir، ال vert، وعندنا ثاني في الباج، 256 ولا RAM 12. السومه تاعو ما شاء الله، كان يدير 6 ملايين و600، دوكا راهو 6 ملايين و150 الف، وفيه les couleurs. C53 تكلمت لكم عليه السمانه اللي فاتت، اللي جبناه هذه المره 256، la RAM 8، وفيه les couleurs. عندنا ثاني فيه كيما راكم تشوفوا هكذا، فيه la couleur كاينه في ال noir ثاني. زاد تبدل السعر تاعو، كنا نبيعو فيه 36، شحال راه؟ 3 ملايين و120. هذا prix تاعو intéressant صح، 256، la RAM 8، 50 ميجا بيكسل، 33 SuperVOOC، 3 ملايين و120. يبان لي affaire هذا والله اعلم. ال F13 l'équipe، تكلمنا عليه السمانه اللي فاتت، زاد نقص 24 160. باش ما نطولش عليكم، A05s تكلمنا عليه السمانه اللي فاتت، زاد نقص، شحال راه؟ 29 120، وب les couleurs، 128، la RAM 4، 3 caméras. A34 بزاف les clients بعثونا عليه، وصح تليفون هايل، super AMOLED l'écran تاعو يريزيستي الماء. A34 هايل صح، اللي جبناه هذه المرة في الفيتنام 128 ولا RAM 8، كان يفوت 5.5 ملايين، جبناه بال prix جديد 5,050,000، 5,050,000. A54 نقص في ال prix تاعو ثاني، تليفون هايل، les couleurs عندنا ثاني فيه 128 la RAM 8، في الفيتنام كان يفوت 6,600، نقص ثاني في السعر تاعو، رجعناه، سامحوني وين راه السعر تاعو؟ 6,190,000. Voilà ال A78، انا يعجبني التليفون هذا وننصح عليه بزاف les clients، تكلمت عليه شحال خطره. Écran تاعو AMOLED، سرعة الشحن تاعو 67 واط. عندنا في 128 la RAM 8، جبناه بسومة هايلة اللي هي 3,590,000، ما شاء الله، 3,590,000، 128 la RAM 8، design باهي كما راكم تشوفوا، couleur باهية. وعندنا ثاني فيه bien sûr في 256. 256 كنا نبيع فيه 4,200,000، شحال راه؟ راهو 3,940,000. C40 تكلمنا عليه السمانه اللي فاتت، ما تغيرش السعر تاعو، باقي هو هو 21. A17 K متوفر. ال A18 عندنا فيه في 128 4 وعندنا ثاني في ال 4 64. 4 64 تاعو ثاني راهو promotion، سومه هايلة اللي هي 27.5، coffret ما شاء الله. بزاف les clients سقساونا على l'Infinix. l'Infinix راه موش disponible، باقينا غير حبات كيما راكم تشوفوا، لانه راح يدخلوا فيه des références جدد، راح يدخل في ال Hot 30 40 وراح يدخل ثاني في ال Smart 8. Voilà، في الوقت الحاضر راه عندنا غير ال Hot 30 i. عندنا ال A98، A56، A17، C55 ثاني نقص في السعر تاعو، نديرو ثاني عليه فيديو ونعطيكم السعر نتاعو. 9 A، A2 كيما راكم تشوفوا، ال Vivo Y36 ثاني راهو متوفر، C30s، Realme 11 نسيت ما تكلمناش عليه يا الياس. Realme 11 ب les couleurs، هذا ثاني يحبوه بزاف les clients، جبناه اليوم سومه هايله، رايحين نحطوه على بركة الله 4,050,000، 108 ميجا بيكسل، 256 la RAM 8. هذا ثاني راهو كاين وهو متوفر عندنا. تشوف لي من الياس، les clients بزاف يسقسيونا على bon A24 كاينه، A14 كاينه، A04 e، F54، voilà A05 ثاني ينقص ثاني السعر تاعها، راهي 23190، كانت تدير 26100. Voilà les clients اللي يحوسوا على la boîte cam ثاني كاينه عندنا B315 original كيما راكم تشوفوا، وعندنا ثاني في 310، وعندنا ثاني في 1207. هذا ما كان l'équipe، بارك الله فيكم، اي استفسار مرحبا بكم.